المحتوى اللي كنقدم راه محتوى اقتصادي بامتياز، راه ديما كنقولها لكم البنات. راني انا كنوريكم كيفاش المقتصده شنو كتحط في طبيلتها. المقتصده ملي كتبغي دير واحد les cupcakes راه كديرهم غير بجوج بيضات كاع، الا كثرت ثلاثة البيضات. حنا في العيد ولا في شي حاجة، في شي مناسبة عاد باش كنديروا شي حاجة هماويه، شي حاجة كذا. اما اختي انت وراجلك ووليداتك ما كتكلفي شي على راسك، كتحطي داكشي اللي قسم الله. هذا هو الاقتصاد. اللي باغا تكمل الشهر بلا كريدي، اللي باغا تزيد القدام، اللي باغا توصل. وانا كنشارك معكم هادشي ماشي باش نقول لك ها كيفاش طيبي، انا ما كنقول حتى وحده كيفاش انت خصك طيبي بحالي، لا، انا كنقول لك انا المقتصده، ها انا شنو كنوجد في طبيلتي، ها انا شنو حطيت في طبيلتي، ها انا شنو درت. هادشي اللي كنشارك معاكم. وملي كنشاركو معاكم ماشي بنيه باش زعما تستافدوا من هذاك الطبخ، لا، انا ماشي مختصة في الطبخ، حيت بزاف الناس كل مرة كيبقاو يقولوا لي لا هادي ما كديرش هكا، هادي ما كديرش هكا، هادي. انا راه عارفه يا اختي، انا راه جيت ندير لك داكشي متول، راه كريت، راه تخربيه علينا اختي، راه عندنا الكرا، عندنا الموضوع، عندنا الويفي، عندنا شلا مصاريف. واصلا انا هذا المحتوى كنقدمو للناس الدراوش بحالي اللي باغية حتى هي دير من هنا وتسقد امورها وتساير الايام باش تحقق هدف من اهدافها، باش حتى هي تكسى، ماشي تبقى حاضيه غير الماكلة كل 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 وما بايناش عليها هذيك الماكلة، شاريه داكشي ما عرفت منين وما باينش عليها. انا ملي كنخرجوا للزنقه ما كتبقاش مكتوباش في جبهة الواحد اشنو كلا، راه كتشوفيه اش لابس، اش كتشوفيه زعما فهمتي. اي وحده كتبغي تنقى هي تلبس وليداتها وتلبس راسها، وتا هي ملي تخرج في ديك العشية خارجه تدور مع وليداتها، حتى هي عندها صريف في جيبها، حتى هي كتحس براسها راه دارت واحد الانجاز. وهذا الانجاز بالنسبة للناس الدراوش هو اللي غيبان لهم انجاز، اما بالنسبة للناس اللي لاباس عليهم واللي ميسورين الحال راه كيبان لهم حتى حاجة. واصلا هذوك الناس اللي ميسورين الحال راه ما يمكنش غادي يتبعوا انا هادشي اللي كنقدم، حيت هما اصلا ما مسالينش لهادشي، عندهمش لا مشاريع، ما مسالينش اصلا، ما غيتفرجوش فيا. داكشي علاش كنقولها يا البنات ديما، راه المحتوى اللي كنقدم راه ديال الناس البسطاء، الناس الدراوش، الناس اللي باغية من القليل دير الكثير، الناس اللي باغية تزيد القدام، الناس اللي باغية تكافح. حيت بزاف البنات ما كانوش عارفين مثلا انهم يقدروا يديروا les cupcakes بجوج بيضات. انا ها هما درتهم لكم هنا بجوج بيضات، ودرتهم 100% قمح البنات، ما كنديرش انا la farine الدقيق الابيض، ال force بالقمح يا اختي. ايوا وانا وشاركت معكم النتيجة كيفاش جاو. واحدة اخرى ناضت قالت لك لا خاص يدار فيهم ويدار فيهم ويدار فيهم ويدار فيهم. اختي انا راه الا كنتي تبغى ديري داكشي راه ما خاصكيش تتبعي هذا المحتوى، ما غتستافديش. باش غتتبعي الاقتصاد، باش انك غادي تسيري الايام، راه خاصك تنقصي جوج بيضات. هذوك جوج بيضات نقصتيهم من هاد les cupcakes، راه غدا تفطري بيهم، غتلقيهم غتقسمي ما يعطوك 4 نصوصه، عود تزيد ديري زويتك العود وها انت فاطره انت وراجلك ووليداتك. ها هي اختي جوج بيضات غتسلقيهم الغد ليه، وهاد les cupcakes كتخليهم من ال goûter ل goûter. راه هذا هو الواقع يا اختي. واش انا نعيشكم في الاوهام؟ واش نعيشكم في الخيال؟ راه هذه هي الحياة، راه هذا هو الواقع. راه كتشوفي راه الفلوس وكل شيء غلا، وكتبغي تشري شحال من حاجة وحاجه، راه ما يمكنش الا ما درناش هكا كيفاش غنديرو تنعيشو؟ راه خصنا ضروري نضحيو. راه الاقتصاد راه ما ساهلش البنات، نقول لكم الواقع ونقول لكم الحقيقة. الاقتصاد اختي راه ما ساهلش، راه كيبغيك تكوني لاله ومولاتي، تكوني لاله العيالات، تكوني حارة وقاده. ماشي باغية انت الحوت الابيض، وباغيه انت ما عرفت شنو، باغية ما عرفت لا البصله ما دارش مع هادي، وهذا خصها تكون هكا، وانايا كنفهم في la cuisine. اختي هذاك انا ماشي كنقدمش الطبخ، كنقولها يا البنات وكنعاودها، راني ما كنقدمش لكم انا الطبخ، راني حيت البنات قالوا لي ديما ملي قسمت معكم الميزانية قالوا لي ويلي كيفاش كديري؟ لا ما يمكنش هادشي ما يسلككش. قلت لك اختي علاش ما يسلكنيش؟ انا غنشارك معكم اشنو كنطيب باش تعرفي واش انا كنكذب عليك ولا ما كنكذبش عليك. وانا ما عندي علاش نكذب لك، نكذب عليكم يا البنات. كاينه ما كايناش يا البنات. هادشي اللي كنقدم لكم الواقع بلا زواق بلا والو. راه ماشي كندرب الفيديو وماشي كندربكم ماشي نتقدس يعني. واش غنستافد انايا؟ اش غنستافد انا؟ كنوريك اختي، كنوريك الواقع، كنقول لك انت من هنا ديري. علاش في الخبز البنات وداكشي علاش كنقول لكم الحقيقة، كنقول لكم انا كنديرو بلا force يا البنات. وقلتها لكم، قلت لكم شوفوا البنات اللي كيقولوا لي. المهم والبنات، وكنت عاوتاني شاركت معكم كيكة بلا بيض. اختي بلا بيض، كيكة بلا بيض. بزاف الاخوات كيقولوا لي بغاو يوجدوا كيكة لوليداتهم ما كيلقاوش البيض. راه اختي راه انا هاد المحتوى راه ديال الناس الدراوش، راه بيضة كتوحل فيها، راه بيضة ما كتلقاهاش. وشاركت معك اختي كيكة بلا بيض، وريتك اختي كيفاش جاتني، وجات الحمد لله. صايبتها بالفارينه يا البنات، وجات الحمد لله جات زوينة، ونقدر نحطها لك في اول commentaire. بالنسبة زوينة بالنسبة لشكون؟ بالنسبة للناس الدراوش. اما اختي اللي باغا الفشفاشه وباغا ما عرفت داكشي وباغا تكون experte في la cuisine وهادشي اختي راه ماشي المحتوى ديالكم. هذا راه المحتوى ديال الناس الدراوش، هذا راه المحتوى ديال الاقتصاد، هذا راه المحتوى ديال الوحدة اللي باغا تدير علاش، مش علاش ترجع. اهم حاجة انا بالنسبة ليا في الاقتصاد، واهم حاجة بالنسبة ليا في هذا المحتوى اللي كنقدم، هي انه الوحدة تعيش بلا كريدي، ان الوحدة تقدر تكمل شهرها ما تصوني لا على فلانه لا على فرتلانه، ما تمشي تدق في باب حتى واحد، تخرج وهي رافعه راسها. هذا راه انجاز، هذا راه انجاز يا البنات، انك قدرتي تكملي شهرك بلا كريدي، انك ما مشيتيش هزيتي الكريدي من عند مول الحانوت، ما مشيتيش دقيتي على واحد الجاره تعاونك، ما مشيتيش عيطتي لواحد الصاحبة. هذا هو اهم حاجة في الاقتصاد. ماشي ضروري غادا ديري ما عرفت شنو من الاقتصاد. اهم حاجة بالنسبة ليا انا كنقولها ونعاودها، تكملي شهرك يا اختي بلا كريدي، وكلتي وليداتك داكشي اللي قسم الله، درتي داكشي اللي قسم الله، مهم هازه راسك تي في دارك ما شافك حد ويشوفوك كاع. ياك ما حطيتي يدك في جيب تا واحد، ياك ما جا تا واحد حط لك القفه عند باب الدار، ياك ما جا تا واحد قال لك دق عليك وعطاك، ياك انت داكشي دايراه عاطيه لك راجلك، راجلك مسؤول عليك، عطاك داكشي اللي قسم الله، مسؤول عليك وعلى وليداتك، عطاك داكشي اللي قسم الله. جيتي انت كنتي لاله العيالات وكنتي لاله ومولاتي، كملتي الشهر بلا كريدي، عيشتي وليداتك بداكشي اللي قسم الله وفرحتيهم باللي قسم الله. ايوا هذا راه انجاز اختي. نبغيك تكوني فخورة براسك، نبغيك تهزي راسك للسما وتقولي الحمد لله انا حققت هذا انجاز. هذا انجاز. بمجرد انا كنفرح ملي كان وحده كتقول لي انا كنت كنهز الكريدي باش نكمل الشهر، وحده كانت كتقول لي انا ما كنتش كنجبر كيفاش الشهر يكمل ليا، كتوصل ل 10 ايام الاخرى كتبقى تخبط ما كتجبر على ما نطق، ديما معيطه على خوها. وحده قالت لي خوها اللي كان معيش هذيك 10 ايام الاخرى، خوها اللي كان هازها فيها. ودابا الحمد لله كاينين بنات اللي ما شاء الله عليهم تبارك الله وصلى على النبي عليهم، كيكملوا الشهر دابا بلا كريدي. هذا انجاز وانا فخورة بكم، ونبغيك حتى انت تكوني فخورة براسك. اما يا اختي الناس اللي لاباس عليهم، هذا المحتوى اختي ماشي ديالك. الناس اللي باغيين ياكلوا.